تتجه الأنظار بقوة نحو المغرب، البلد الذي يستعد لاحتضان كأس إفريقيا 2025. في نسخة يتفق الكثيرون على أنها ستكون واحدة من أفضل، إن لم تكن الأفضل، في تاريخ البطولة، وذلك اعتماداً على مجموعة ضخمة من المعطيات الرسمية التي أعلنت عنها الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم، بدءاً من البنية التحتية الضخمة، وصولاً إلى التنظيم اللوجستي، مروراً بجودة الملاعب واستعداد المنتخبات وجاذبية الجماهير. فالبطولة ستقام بين 21 من ديسمبر 2025 و18 من يناير 2026، وستتوزع على 6 مدن مغربية هي الرباط، الدار البيضاء، طنجة، مراكش، فاس وأكادير، مستفيدة من 9 ملاعب عالية المعايير أعلن عنها الكاف رسمياً، أبرزها مجمع الأمير مولاي عبد الله في الرباط بسعة تقارب 70,000 متفرج، وهو الملعب الذي سيحتضن المباراة الافتتاحية والنهائية، إلى جانب ملعب محمد الخامس في الدار البيضاء، وجراند ستاد طنجة الذي يعد واحداً من أكبر الملاعب في إفريقيا بسعة تتجاوز 75,000 متفرج، إضافة إلى ملاعب مراكش، فاس وأكادير التي خضعت لعمليات تجديد واسعة لتطابق المعايير الدولية. هذه الملاعب كما وصفتها تقارير الكاف هي منشآت عالمية قادرة على احتضان تظاهرات كبرى، وهو ما يعكس حجم التطور الذي وصل إليه المغرب في السنوات الأخيرة، خصوصاً ضمن البرنامج الضخم للتحضير لاستضافة كأس العالم 2030، والذي يشمل تحديث البنية التحتية الرياضية والطرقية والفندقية. ورغم أن تنظيم بطولة قارية بهذا الحجم يحتاج تجهيزات معقدة، إلا أن المغرب قدم رؤية شاملة تربط كأس إفريقيا بمشروع وطني أوسع، حيث أكد مسؤولون جهويون أن جميع المشاريع المرتبطة بالملاعب، الطرق، الإقامة ومراكز التدريب سيتم الانتهاء منها بالكامل قبل الموعد، وأن البطولة لن تكون مجرد حدث رياضي بل حلقة جديدة في سلسلة الاستثمار في البنية التحتية المكثفة. وقد أشارت تقارير دولية منها صحيفة لوموند إلى أن المغرب اعتمد نظام المعسكرات الأساسية لكل منتخب، وهو نموذج قريب من كأس العالم، حيث يتم تخصيص فندق ومركز تدريب عالي المستوى لكل فريق، ما يوفر بيئة احترافية غير مسبوقة في تاريخ البطولة الإفريقية. كما عززت المملكة الشراكة مع شركات لوجستية عالمية مثل AGL لتولي الجانب التقني والنقل، إضافة إلى تطوير حلول رقمية حديثة أبرزها اعتماد نظام فان آي دي عبر تطبيق يالا، والذي يسمح للجماهير بإصدار تصريح دخول موحد والحصول على تأشيرة إلكترونية بسهولة، الأمر الذي يمنح البطولة طابعاً تكنولوجياً متقدماً قلما شاهدناه في إفريقيا. وإلى جانب كل هذا تبرز قوة الجماهير المغربية التي تعد من الأكثر شغفاً في القارة السمراء، سواء عبر أهازيج جماهير الوداد والرجاء والجيش أو عبر الأعداد الضخمة المتوقعة في مدن مثل الدار البيضاء وطنجة ومراكش. فالملاعب الكبيرة خاصة طنجة ومولاي عبد الله مرشحة لتقديم لوحات جماهيرية استثنائية، ما سيخلق أجواء نارية في كل مباراة، ويمنح البطولة طابعاً عالمياً يتجاوز حدود القارة. كما أن تنوع المدن المستضيفة يسمح للجماهير بخوض تجربة ثقافية غنية بفضل ما تمتاز به كل مدينة من خصوصية عمرانية وحضارية، وهو ما أشار إليه أكثر من تقرير دولي تحدث عن ثراء التجربة السياحية المرتبطة بالبطولة، وعن أن كأس إفريقيا 2025 ستكون أيضاً واجهة للتعريف بالصورة الحديثة للمغرب. أما على المستوى الرياضي فإن نسخة 2025 تأتي في فترة تشهد فيها القارة واحدة من أقوى مراحلها التاريخية من حيث جودة المنتخبات واللاعبين، فمنتخبات مثل المغرب، السنغال، الجزائر، مصر، نيجيريا، مالي، تونس وغيرها تدخل البطولة بجيل ذهبي يضم نجوماً عالميين يلعبون في أفضل أندية أوروبا: حكيمي، بون، النصيري، محمد صلاح، محرز، أونانا، أوسيمين وغيرهم. هذا الجيل يشكل قاعدة صلبة لبطولة قوية فنياً، حيث يتوقع أن تكون المنافسة شرسة منذ دور المجموعات. كما أن الكاف أعلن عن إدخال تحسينات كبيرة في التحكيم مع اعتماد موسع لتقنية الVAR وتعيين حكام محترفين، وهي خطوة تهدف إلى رفع العدالة التنافسية وتقليل الأخطاء التي أثارت الكثير من الجدل في نسخ سابقة. وتشير تقارير أخرى إلى أن المغرب بفضل شبكة الطرق الحديثة والقطار فائق السرعة البراق والمرافق الفندقية الواسعة جاهز لاستقبال عشرات الآلاف من المشجعين من مختلف الدول الإفريقية، وأن عملية التنقل بين المدن ستكون أسهل من أي نسخة سابقة.
كما تم تخصيص مسارات خاصة للبعثات الإعلامية في الملاعب الكبرى مع تجهيز قاعات المؤتمرات ومراكز البث التلفزيوني، ما يعزز جودة النقل التلفزيوني ويجعل البطولة ذات إشعاع عالمي كبير. كل هذه المعطيات سواء المتعلقة بالبنية التحتية، الملاعب، التكنولوجيا، الجماهير، المنتخبات، التحكيم أو التنظيم اللوجستي تجعل من كأس إفريقيا